السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم. في حلقة اليوم سوف نسلط الضوء على لي سيمبول إلكتريك، يعني كيفية قراءة لي سيمبول إلكتريك، يعني الرموز الكهربائية. كما كتعرفوا بأن أي شيما إلكتريك خاصني نقراها وخاصني نفهمها، إذا ضروري خاصني نتعرف على لي سيمبول إلكتريك، حيث هذا هو اللونغاج ديال لي زيليكتريسيان. أي إلكتريسيان كتعطيه شيما إلكتريك كي ايدونتيفيي هذوك لي سيمبول، كيعرف كل سيمبول شنو هو الماتريال ديالو الكتريك، يعني ليغ اي ابروندر لي سيمبول الكتريك. كما هنا كتشوفوا نخليكم واحد الدرس على لي سيمبول الكتريك، ونخليكم الرابط اسفل الفيديو. كما كتلاحظوا معنا مجموعه ديال لي سيمبول، كذلك مجموعه ديال الشروحات غتلقاوها في هذا الرابط اسفل الفيديو. كذلك هناك دروس أخرى في الإلكتريسيتي كذلك. إذا بالنسبة للسيمبول إلكتريك غادي نطرقوا أباراي دو برودكسيون إي ترانسفورماسيون. عندنا هذا الرمز هذاك يعني جينيراتور، يعني جينيراتور هو سورس دو طونسيون، يعني كيفورني هذا لا طونسيون. كاين عندنا ترانسفورماتور هو الرمز ديالو فيه لونغولمون بريمير لونغولمون سكوندير، إما أبيسي لا طونسيون ولا إليفي لا طونسيون. عندنا هنايا ترانسفورماتور ديال الكوبلاج، ترانسفورماتور تري فازي، يعني بريمير كوبلي اون تريانجل والسكوندير كوبلي اون ايطوال. كذلك عندنا لي باتري دي بيل و اكيميلاتور، هذا هو الرمز ديال لي باتري، يعني في اي شيما شفتوا هذا الرمز هذاك يعني لي باتري. ترانسفورماتور دو كورو، هذا هو اللي كيميزوري لي فورت كورو، يعني الكورو الكبار. كذلك هنا ترانسفورماتور هنا سو فورم دان تور، كاين في بليزيور تيب، كاين ترانسفورماتور سو فورم دان تور، كاين ترانسفورماتور دونغولمون. اذا كما كتشوفوا هذا الرمز ديالو. كذلك لوتو ترانسفورماتور هو هذا كيكون فيه واحد لونغولمون وحده كيكون فيها، والسكوندي كتكون ريغلابل. كذلك هنايا بالنسبه لي زاباراي دو ميزير، هادو ملي كيميزيرو هادوك لي غروندور الكتريك. عندنا الفولتميتر كيميزيري لا طونسيون، ها كتشوفوا الرمز ديالو. امبيرميتر كيميزيري لو كورون. فارميتر كيميزيري رياكتيف. واتميتر كيميزيري لا بويسونس اكتيف. فريكونس متر كيميزيري الفريكونس. كما كتشوفوا هادو هما الرموز ديالهم، هادو هما لي سيمبول. يعني ضروري ان الكتريسيان خاصو ايدونتيفي وخاصو يعرف كيفاش يقرا هاد لي سيمبول الكتريك. كذلك هنا كتشوفوا هنا لو كونتور دينيرجي اكتيف، يعني هذا هو الكونتور يعني كيفاكتوريزي لينيرجي اكتيف. كذلك هذا كيميزيري لنا لينيرجي رياكتيف هو الفار اور. عندنا وات اور ولا الوات متر، وعندنا الفار اور. كذلك عندنا هنا لي كاناليزاسيون، هادو هما اللي كيريبريزونتو دوك لي فيل كونديكتور. عندنا كونديكتور دو فاز كما كتشوفوا ها هو السيمبول ديالو. عندنا النوتر ها هو السيمبول ديالو. عندنا دو بروتيكسيون لاتير ها هي لي سيمبول ديالها. عندنا هنايا 5 كونديكتور 3 بي، يعني 3 فاز زائد نوتر زائد لاتير ها هو السيمبول ديالو. كونيكسيون بورن ها هو السيمبول ديالو، هادو هما دوك لي بورنيير ولا الدومينو. كذلك هنا كونيكسيون باغيت، هنا كيكونوا دي باغيت، يعني باش كندير لا كونيكسيون اونتر هاد لي دو فيل كندير باغ باغيت، ها هو الرمز ديالو. كروازمون دو كونديكتور افيك كونيكسيون، ها هو الرمز ديالها، يعني كيكون هاد البوين هادي كتلاقاو فيها هاد لي فيل هادو. كاين هنايا سون كونيكسيون، يعني هنايا سون كونيكسيون يعني كابل دايز من فوق كابل، يعني ما عندهمش علاقه بين لا كونيكسيون. عندنا هنايا لا ديريفاسيون، هنايا كيكون واحد ديريفاسيون، يعني كيكون واحد الكابل هنايا برينسيبال وكنشدو من واحد لا ديريفاسيون، يعني واحد الشانت كندوها. هنا بواط دو جونكسيون نون اونتيري، هنا كاين اونتيري كي دوك سوتيران اللي تحت الارض، هنا نون اونتيري يعني ماشي تحت الارض. كما كتعرفوا هادو هما لي كاناليزاسيون، هادو هما لي كابل كونديكتور. كذلك عندنا لي زاباراي ديتيليزاسيون، عندنا لامب ديكليراج ها هو الرمز ديالها، لي لامب تيب فلوريسون ها هو الرمز ديالو. موتور ها هو الرمز ديالو، يعني هادو سون دي ريسيبتور. سونوري ها هي الرمز ديالها. ريزيستانس ها هي. كوندونساتور ها هو الرمز ديالها. امبيدونس. كذلك اكليراج دو سيكوريتي سير سيركوي سبيسيال ها هو الرمز ديالو. بلوك اوتونوم ديكليراج دو سيكوريتي ها هو الرمز ديالو. اذا هاد الرموز هادو راه مهمين بزاف، هاد لي سيمبول الكتريك. كما كتعرفوا بان الشيما الكتريك كتكون من بزاف ديال لي سيمبول، واي الكتريسيان خاصو ايدونتيفي وخاصو يقرا يعني ليغ هاد الشيما الكتريك. كذلك عندنا هنايا فونكسيون دابارياج، عندنا فونكسيون ديجونكتور ها هو الديجونكتور فونكسيون ديالو.
سيكسيونور كذلك هو الرمز. ديجونكتور واحد لابار دو بروتيكسيون كي بروتيجي لانستالاسيون كونتر لي ديفو الكتريك. الفونكسيون سيكسيونور كيما كتشوفوا الرمز ديالها هو اللي كيسيباري واحد لانستالاسيون الا كان شي ترافو دو مانتونونس سيغ هذاك الموتور ولا سيغ هذاك لانستالاسيون. سيكسيونور لافونتاج ديالو كندير واحد الكادنا كتكون لو فيرتير ديالو فيزيبل immatérialisable با كادنا، وهو انه جامي اوفرير اون شارج، ما عمري ما كنحلو اون شارج، راه كاين واحد الكرون دونجي. عندنا هنا فونكسيون انتيريبتور سيكسيونور، يعني سيكسيونور ما عندوش البوفوار دو كوبير، انتيريبتور عنده بوفوار دو كوبير، هذا يكون واحد لاسومبلاج هاد لي دو. فونكسيون ديكلونشمون اوتوماتيك هذه، يعني هذه كتعني فونكسيون ديكلونشمون اوتوماتيك، يعني لو وقع شي ديفو ولا شي حاجه هاد لا فونكسيون كديكلونشي هذاك لابارياج. هنا كونتاكت افيرميتير، هنا كونتاكت دو ترافاي. هنا الكونتاكت افيرميتير فاش كتروبريزنتا اوفر، كاين بزاف ديال لي زيليكتريسيان كيقول لك هذا راه اوفر، هو فريمون اوفر، ولكن كتقرا كونتاكت افيرميتير يعني افيرميتير. هذا كذلك فيرمي، هذا ليطا ديالو راه فيرمي، ولكن كتقرا كونتاكت اوفرتير يعني كونتاكت دو روبو. هنا هادو لو بوبين، هادو يعني بوبين ديال كونتاكتور هادو هو الرمز ديالو. élément de protection thermique هادو اللي كيبروتيجي كونتر لي سيرشارج. élément de protection magnétique هادو اللي كيبروتيجي كونتر لي كور سيركوي. هادو هما لي سيمبول كذلك. ابارياج اون فونكسيون سامبل، سيكسيونور، انتيريبتور، فيزيبل هي واحد لاباراي دو بروتيكسيون كيبروتيجي كونتر لي سيرتونسيون. كونتاكتور، كوموند هادو لي زاباراي دو كوموند هادو الكونتاكتور. هذا غيبتور، رمز ديال غيبتور اللي تا هو ديال لا كوموند، وديجا شفتو في تيلي غيبتور، غادي نطرقوا لها ان شاء الله في الفيديوهات القادمه ان شاء الله. بوطون بوسوار فيرميتير غوتور اوتومات، هو البوطون بوسوار كان ابوي سيغ لو بوطون بوسوار كنحيد يديا كيتلاشا، دونك هذا هو بوطون بوسوار كيتستعمل بزاف لي شيما الكتريك. كذلك هنايا عندنا تيغيت اوفرتير غوتور، تيغيت هادي كنجرها يعني اتيغي يعني كنجر هذاك كيتسد الكونتاكت، تيغيت يعني كنجرو كيتسد يعني مانيوالمون. كذلك عندنا اباراي دو فونكسيون ملتيب، عندنا فيزيبل انتيريبتور يعني لانتيريبتور افيك افيك انفيزيبل، كيكون واحد لاسومبلاج يعني كيكون واحد لانتيريبتور وكيكون هذا بورت فيزيبل. هنايا فيزيبل سيكسيون، هذا كيتستعمل بزاف لي سيركوي الكتريك هذا ان شاء الله وغادي نشوفوه ان شاء الله. اذا هذا كيكون سيكسيونور افيك بورت فيزيبل، سيكسيونور كدير سيباراسيون والفيزيبل كدير لا بروتيكسيون كونتر لي كور سيركوي. عندنا هنايا فيزيبل ابيركيتور، كيكون واحد البيركيتور هنايا، هذا كيكون فيه بحال قلتي واحد ليكيد ولا واحد ليكستانكتور ليكيد كيكون هنايا. ديجونكتور ديفيرونسيال، هذا هو اللي كيبروتيجي لي بيرسون كونتر لي كونتاكت انديريكت، هذا سوا غادي نشوفو ان شاء الله. انتيريبتور سيكسيونور ها هو، ديجونكتور ها هو الرمز ديالو. اذا هاد لاسومبلاج كامل كتسمى كونتاكتور تريبولير يعني تريبول يعني 3 بول افي كونتاكت اوكسيليير او بلوك دي ديريكسيون، يعني كيكون واحد الكونتاكتور تريبولير يكون مع واحد الكونتاكت اوكسيليير. عندنا فيزيبل انتيريبتور سيكسيونور. عندنا ديسكونتاكتور هو لاسومبلاج ديال الكونتاكتور مع رولي تيرمي كتسمى ديسكونتاكتور، وهادو كيتحطوا بزاف لي زيكزامه، هادو سبقوا تحطوا بزاف لي زيكزامه. ديجونكتور تريبولير افيك رولي مانيتو تيرميك يعني ديجونكتور تريبولير كما كتعرفوا ديجونكتور فيه 3 ديال لي فاز كيدخلوا ليه، واسومبلي مع المانيتو تيرميك يعني فيه بارتي مانيتيك وفيه بارتي تيرميك يعني الكورس سيركوي والسيرشارج. هنا عندنا واحد دي زاباراي دو بروتيكسيون كونتر لي سيرتونسيون، هنايا لي سيرتونسيون هادو لي زيكلاتور، هادو ديال لي فودر يعني الرعده كالرمز ديال هذا لي زيكلاتور. ايكلاتور دوبل انترفال ها هو. ليميتور دو سيرتونسيون، كان عندك واحد سيرتونسيون في لانستالاسيون ديك هذا كيليميتيها يعني كيحيدها كينقصها. لي بارافودغي كيبروتيجي لانستالاسيون كونتر لي فودر يعني الرعده. كذلك هنا عندنا اباراي دو كونيكسيون، فيما كيبان لكم هذا الرمز هذا عرفوا بان فيش دو بريز دو كورون، فيما كيبان لكم هذا الرمز هذا عرفوا بان سوكل دو بريز دو كورون، هذا فيش دو بريز اسوسي يعني هادو هما سون دي فيش دو بريز كل واحد عنده الرمز ديالو. كذلك اوتر نورم عندنا فيش مال كنسمعوا مال فوميل وفيش اي بريز اسوسي. اذا في هذا الفيديو تطرقنا على بعض لي سيمبول الكتريك، كاينين بزاف صراحه بزاف ديال لي سيمبول، تطرقنا لبعض منها وتطرقنا لي مهمين لي بلي ايتيليزي سواء في لانستالاسيون دوميستيك يعني في المنازل سواء في لاندستري يعني في الصناعه. اذا اي الكتريسيان خاصو يميتريزي خاصو يميتريزي هاد لي سيمبول الكتريك
وخاصو يفهمهم وخاصو يعرف كيفاش يقرا ان شيما الكتريك. يعني هاد الدرس هذا مهم بزاف. اذا ان شاء الله في الايام القادمه ان شاء الله غادي نطلقوا لي ديفيرون تيب ديال لي شيما، وغادي نطلقوا الكلاسيفيكاسيون ديال لي شيما، وكذلك غادي نشوفوا داكشي ديال لي زانستالاسيون، داكشي ديال الفا اي فيان سامبل اليماج دوبل اليماج ديريغيبتور، يعني داكشي ديال الانستالاسيون ديال الباطيمون، يعني ديال المنازل كهرباء المنازل. اذا اشكركم والى اللقاء في فرصه قادمه بحول الله.